كل سنة وانتم طيبين. العيد داخل علينا. نعمل كده شوية حلويات بسيطة كده. هعمل معاكم النهاردة السابليه بمقادير بسيطة خالص. الكمية دي يا جماعة ده نص كيلو بس من الدقيق. ما شاء الله يطلع معاكي كمية حلوة قوي. حطي اي شكل انت تحبيه، زودي شوكولات من فوق، شيلي حطي مكسرات. يعني بصراحة احنا بنجيبه من بره غالي جدا جدا، خصوصا لو في مكسرات او حاجة ممكن الكيلو بيوصل ل200 جنيه. يلا نشوف معانا المقادير. مقاديرنا سهلة خالص. هو عموما انا كنت عاملة في اليوم ده كيلو، كيلو من الدقيق، بس الكمية اللي انتوا شفتوها دي كانت نص الكمية. آه كيلو الدقيق بياخد 400 جرام، منهم 200 زبدة و200 سمنة بلدي، عشان بس طعم السابليه يبقى مفحفح كده. تمام. كيلو الدقيق بتنخليه كويس جدا. دول 300 جرام من سكر البودرة، برضو انخليه. الزبدة زي ما انتوا شايفينها كده بتبقى يعني وهي من التلاجة، طلعيها من التلاجة مفيش 10 دقايق استخدميها في الحر، يعني 10 دقايق واستخدميها تبقى معاكي كده بتتقطع بسهولة. انا حطيت 200 الزبدة وال200 السمن البلدي بالشكل ده. قومي حتى يلا اعملي نص كيلو، اعملي نص الكمية دي، هتطلع لك والله كمية هتعجبك جدا. زي على فكرة فكرته زي فكرة البتيفور والبسكوتات، ان احنا بنمسك السكر البودرة نضربه كويس جدا مع السمنة او الزبدة بتاعتنا لغاية ما يندمجوا كويس. المرحلة دي مهمة يا جماعة، تنعيم الزبدة او السمنة مع السكر. الخطوة دي مهمة، هي الاساس. تمام. بعد كده احنا بنحط على الكيلو 4 بيضات. شايفين هو معانا عمل فوم ازاي السكر والزبدة؟ احنا عايزين نوصل له ان يبقى كده بالمنظر ده زي الكريم شانتيه. وبعد كده نحط الفانيليا بتاعتنا على البيض، وهننزل بيضة بيضة. انا حطيت 4 بيضات على كيلو دقيق. البيض يا دوبك نضرب يختفي، خلاص كفاية كده. نحط البيضة ونضرب، البيض يختفي خلاص كفاية، ما نكملش ضرب. قلت لكم الاساس هو ضرب المدة طويلة، هو ضرب السكر البودرة مع الزبدة او السمنة. انا بس عايزة ادمج البيض كويس، احس برضو انه اختفى. خلاص كده انا ببطل ضرب في المرحلة دي. على فكرة ممكن تعمليه في العجان، تعمليه بمضرب يدوي، ممكن لو عندك كبة واسعة شوية تعمليها برضو. انا بحط هنا على الدقيق معلقتين من النشا. هنا بقى الدقيق هنحط عليه معلقتين كبار من النشا ونقلب. هننزل بقى على الخليط. احنا ما حطيناش يا جماعة بيكنج باودر، السابليه ما بيتحطلوش بيكنج باودر. انا هقلب كده اخلط الدقيق. وخلينا فاكرين ان احنا حطينا 400 جرام بس على الكيلو زبدة على سمنة، 400 جرام. ما تكتريش بجد، كان طالع ناعم وجميل بصراحة. يعني ما تعمليش نص كيلو، انا في مقادير كتير بشوفها نص كيلو، لا بحسها زيادة. هم 400 جرام كانوا كويسين جدا على الكيلو ما شاء الله. بنقلب كده. احنا عايزين بس نخلط كمية الدقيق انها تختفي، الدقيق يختفي، نلقاه ما عادش باين معانا. تمام. نقلب كده بالشكل ده زي ما قلت لكم. نجيب من تحت كده لو في شوية دقيق تحت، نقلب كويس. بالشكل ده هو خلاص كده السابليه جاهز معانا، خلصناه. ممكن تسيبيه في التلاجة بس كده ساعة، على اساس تقدري تتحكمي في العجينة وتشتغلي.
بتجيبي كده ورق التلاجة، كيس بلاستيك، تفرديه وتبدأي تفردي عليه العجينة، وبأي قطاعات عندك، شكل مدور، شكل وردة، شكل قلوب، أظن هم متوفرين في الأسواق عادي. هتجيبيهم وتعملي الأشكال اللي انت بتحبيها بالشكل ده. أنا عملت قلوب وعملت نجوم، وكان في شكل وردة عملته برضو بالشكل ده. هو السابليه بس فيه تكنيك في حاجة واحدة، ان انت لازم لما بتقطعيه بالشكل ده ما تشيليهوش لانه هيتقطع منك. انت لازم بتحطيه دخليه الفريزر يشد، لازم الخطوة دي مهمة. لازم تحطيه في الفريزر يشد وتطلعيه، وعادي على الفرن بيستوى على درجة حرارة 170 180 لمدة مفيش 10 دقايق، ما بياخدش 10 دقايق في الرف اللي في الوسط. ده شكله ما شاء الله طالع جميل. انا بوريكم الاشكال اللي انا عاملاها. السابليه ده يعني بصي ابدعي بقى انت في الاشكال اللي تحبيها. انا ما عملتش بصراحة اللي هو بيبقى فيه اطباق صغيرة للسابليه، بتيجي اللي هي بتتحشى مثلا جناش، تتحشى نوتيلا. انا ما عملتهاش، انا عاملة الاشكال دي. ممكن تعملي 2 تلزقيهم في بعض، او تعمليها كل واحدة بوحدتها تزوقيها لوحدها. زي ما قلتلك ممكن بس تعملي نص كيلو، النص كيلو هيطلعلك الكمية اللي متصورة اول الفيديو، لان ده كان كيلو انا ما زوقتوش كله. انا بقى جايبة شوكولاتة اللي هي الفورماسيل، وشوكولات شيبس برضو، وجايبة شوية نوتيلا، ومعايا شوكولاتة مسيحاها على حمام مائي. في اللي هي كانت مفرغة من النص والدايرة، لما تيجي عايزة تعملي الشكل ده تعملي له على قده، يعني مثلا تعملي 5 دواير، تعملي قدامهم 5 حلقات من دي بتبقى دايرة وبتفرغيها من النص. تمام. ده اللي هو هتحشي حاجة، انا حاشيها من النص نوتيلا، او ممكن تحطي مربى، بيحطوا مربى برضو بتبقى جميلة جدا. ده انا خدت قلب واحد كده وعملت نصه بالشوكليت، وحطيت على النص اللي هو لونته حطيت عليه شوكولاتة فرماسيل. دي انا غطستها دايرة واحدة، غطستها كلها في الشوكولاتة مدورة كده بالشكل ده وفاضية من النص. زي ما قلتلك ممكن تلزقي طبقتين في بعض، ممكن تعمليها طبقة واحدة زي شايفين دول، ده شكل كده مربع. انا جبته وحطيت رشيت عليه شوكولاتة بشكل عشوائي، ورجعت حطيت عليه فرماسيل، او تحطي شوكولات شيبس براحتك. على فكرة كان جميل جدا، اللي هو طبقة واحدة برضو بيبقى لذيذ، خصوصا لو هتغطسيه كله في الشوكولات. دي برضو شكل القلوب معانا. انا برضو عملت عليه شكل ماربل كده بالشوكولاتة برضو، حطيتها في كيس تلاجة بالمنظر ده اللي انتوا شايفينه، وتحطي عليه من فوق اي حاجة عندك. كان بصراحة يا جماعة جميل جدا، ما شاء الله عجبهم جدا، والوصفة ممتازة، اتمنى تجربوها، وكل سنة وانتوا طيبين.